تعلمت الكثير حول الإجهاد والضغط النفسي وبعض التقنيات الفعالة لك أنت يمكنك أن تنفذها على مدار العام لمساعدتك لتشعر بمزيد من الهدوء. إذن سأشارككم 5 نصائح للحد من التوتر والمحافظة على الهدوء طوال العام الدراسي. السلام عليكم، معكم سامي حمدي. قبل أن نتوغل في هذا علينا أن نعرف ما هو التوتر وماذا يحدث لنا عندما نشعر به. التوتر هو ردة فعل الجسم على تغيير في البيئة التي تتطلب تعديلا أو استجابة أو تفاعل مع التغييرات، إما استجابات جسدية أو عقلية أو عاطفية. إذا نحن في الحياة اليومية نستعمل أحيانا عبارة الإجهاد أو التوتر للدلالة على شيء سلبي، غير أن هذا ليس واقع الحال. والإجهاد يمكن أن يكون إيجابيا أو سلبيا أو ما يعرف بأسترس أو ديسترس. إذا الأسترس هو مصطلح يستخدم لوصف الضغط الإيجابي، وهذا هو نوع من الضغط الذي يزيد من حماسنا ويرفع من أدائنا. أعطي بعض الأمثلة. نشعر بالضغط الإيجابي عند الحصول على وظيفة جديدة، أو عندما نكون بصدد الترويج لمنتج معين، أو عند إنجاب طفل. وعلى نقيض الأسترس نجد الديسترس، وهو التعبير الذي يصف الإجهاد السلبي، وهذا النوع من الإجهاد يضعف تركيزنا ويترك لنا شعورا بالقلق والعصبية، وعادة ما ينظر له على أنه يعطل قدراتنا على التأقلم ويعطل أدائنا. وأعطي بعض الأمثلة للضغط النفسي السلبي: التوتر الناتج عن فقد وظيفة أو فقدان عزيز أو المرض. إذا ماذا يحدث لأجسادنا عندما نبدأ في الشعور بالضغط؟ في حالة الإجهاد لدينا أنظمة دفاع يتم تنشيطها في استجابة سريعة وتلقائية المعروفة باسم الهجوم أو الهروب، fight أو flight. فيبدأ جسم الإنسان في إطلاق هرمونات التوتر من كورتيزول وأدرينالين، والتي جميعها هذه الهرمونات تتسبب في زيادة في دقات القلب وزيادة في سرعة التنفس وارتفاع في ضغط الدم، وبدء الحواس في شحذ الجسم على التحرك هروبا أو هجوما. بعض الإجهاد في الواقع يساعد على زيادة الأداء والتركيز حتى نتمكن من تنفيذ المهمات بأكثر فاعلية. إلى أي نقطة يمكن أن يكون الإجهاد أكثر من المطلوب ويصبح قادرا على إضعاف أدائنا وتركيزنا؟ قانون يركيز-ديدسون يبين العلاقة بين الإجهاد والإثارة والأداء. هذا النموذج ويتجلى في خط منحني على شكل جرس، ويشير إلى أن الإجهاد بوصوله إلى نقطة معينة يتحسن معه أداؤنا، غير أنه عندما يصبح عاليا جدا ينخفض الأداء بسرعة. نأخذ أمثلة: عندما تجلس أمام ورقة الامتحان تلاحظ تسارع دقات القلب وزيادة في سرعة التنفس، تشعر معها بمزيد من التيقظ والتركيز وارتفاع الأداء، غير أن بلوغ التوتر مستوى أعلى بكثير. سيتم ضخ هرمونات الكورتيزول والأدرينالين في الجسم بكثافة، ويتواصل تسارع دقات القلب والتنفس، تشعر بحفرة في المعدة. وفكر في عبء أسئلة الامتحان عليك. هذا السيناريو يبين شدة التوتر الذي ينجر عنه ضعف الأداء. إذا كيف يمكننا إدارة الإجهاد لمنعه من بلوغ مداه؟ تلك الدرجات التي تخرج عن السيطرة. نصيحة أولى هو أن تقوم بالتنفس العميق عند الشعور بإمكان أن يزيد التوتر عن الحد الأقصى. عندما تقوم بهذا تتواصل مع جهازك العصبي الخاص بك لخلق تأثير مهدئ، مع محاولة لزيادة مدة الزفير مقارنة بالشهيق أثناء التنفس. الشهيق في 4 ثواني وزفير في 6 ثواني. هذا له تأثير مهدئ جدا للعقل. النصيحة الثانية هي حديث النفس الإيجابي. اكتب مجموعة من البطاقات بها عبارات إيجابية تبدأ كل واحدة بأنا. يمكنك سحب هذه البطاقات في أي وقت تحتاجها وقراءتها للحصول على عقلية أكثر إيجابية. النصيحة الثالثة هو الحصول على دعم أفراد الأسرة أو صديق. هذا يشعرك وأنك لست وحدك وتستفيد من مشورتهم. النصيحة الرابعة هي ممارسة الرياضة، فالرياضة
تخفض مستوى الكورتيزول وتنتج الأندروفين لتشعر بأنك أفضل، إضافة إلى أن الرياضة تجعلك تنام نوما هادئا. النصيحة الخامسة هي الانخراط في الرعاية الذاتية. حصة بنصف ساعة كل يوم لتفعل شيئا لطيفا لنفسك. لا تجعل نفسك مستهلكا بالكامل من عملك وتهمل نفسك وحاجياتك الشخصية. اقرأ كتابا، اخرج في فسحة، التقي صديقا. إذا هذه كانت نصائحي لإدارة الضغط النفسي، أتمنى أن تجدوا فيها الإفادة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.